يابا، السلام عليكم، شلونكم شباب؟ راح اتوقع نتائج كاس اليورو، اليوم الثاني والثالث، يعني لحد دور ال16. فمثلا عندنا مباراة البانيا ومباراة كرواتيا، كرواتيا راح تفوز. مباراة المانيا وهنغاريا، المانيا تفوز، اصحاب الارض. مباراة اسكتلندا وسويسرا، سويسرا تفوز. مباراة سلوفينيا وصربيا، صربيا راح تفوز. الدنمارك الجنترا، الجنترا راح تفوز اكيد. طبعا مباراة اسبانيا وايطاليا شوية صعبة واحتمال تعادل، بس لا، روح اسبانيا تفوز، لان امكانيات منتخب اسبانيا افضل من امكانيات منتخب ايطاليا. مباراة سلوفاكيا واوكرانيا، اوكرانيا راح تفوز. مباراة بولندا والنمسا، بولندا راح تفوز. مباراة.